السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. طبعا زي ما شفت في اول الفيديو سمسومه بتقول لكم هنعمل النهارده ان شاء الله ملوخيه خضراء. ما بعملهاش كتير يعني، نادرا لما بعمل ملوخيه خضراء، دايما بجيبها مجمده. وهعمل كمان بطايه كده صغنونه، وهنعملها مع بعض. وهنعمل كمان صينيه كوسه. اكلنا خفيف جدا النهارده. اول حاجه طبعا بدات بيها، غسلت الملوخيه وقطفتها وسبتها تنشف. بعد كده حطيت بقى المية على البوتاجاز وابتديت ان انا اسلق البطاية. طبعا عملناها مع بعض كتير، فعلشان كده قلت اقصر معاكم الفيديو. وهنا هنعمل بقى الكوسة. معايا كده طاسة على النار، فيها معلقة من السمنة مع معلقة صغيرة من الزيت. نزلت البصلاية كده صغيرة متقطعة جوانح. ابتدت ان هي تدبل، نزلت عليها بمعلقة صغيرة من الثوم المهروس. بعد كده اول ما تشم ريحة الثوم بقى مع البصل، هتنزلي بقرن فلفل كده سبايسي او رومي زي ما تحبي. هتديها تشويحة بسيطة، وتكوني طبعا غسلة الكوسة كويس قوي علشان بيبقى فيها رملة. ومقطعاها بالتقطيع اللي انت حباه. هتبتدي ان انت تشوحيها. لازم مهم جدا ان احنا نشوح الكوسة مع البصل والفلفل والثوم. طبعا الريحة بتبقى هنا جبارة جدا. وابتدي ان انا اتبل بملح وفلفل وشوية من محسن الطعام، وشوية صغيرة جدا من الكزبرة. بعد كده معايا طماطمتين انا بشرهم وسايباهم على جنب. اول ما تبتدي الكوسة بتاعتي تتشمع كده وتبتدي ان هي تنشف مع البصلاية، هنزل على طول بالطماطمايه المبشوره. ممكن تستبدليها بمعلقه صلصه، مفيش مشكله خالص. هسيبها مع بعض 5 دقايق بالظبط. هغطيها، وبعد كده اول ما احس ان هي تبتدي تتسبك هنزل على طول بكوبايتين من الشوربه، او على حسب الكميه اللي انتي حباها. بعد كده هتغطيها وتسيبيها لحد ما تستوي. ما بتاخدش وقت خالص طبعا، الكوسه يعني بتاخد وقت قليل جدا في السوا. كده خلاص انا خلصت الكوسه، وكمان البطايه تقريبا كانت دخلت على السوا، حطيت لها الملح كمان بتاعها. فهنا بقى كنا بنخرط الملوخيه انا وسمسم. خرطت الملوخيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده هبتدي ان انا اعملها. انا بعملها قبل الاكل بمفيش 10 دقايق بالظبط. طبعا الملوخيه مهم جدا ان انت تحطي الملوخيه وتزودي عليها الشوربه. ما ينفعش تحطي الشوربه وتحطي فيها الملوخيه، لان هي ممكن تخف منك. انا هنا بعملها بالطريقه الصح جدا. حطيت الملوخيه وابتديت ان انا انزل بكبشه كبشه من الشوربه لحد ما احس ان القوام بتاعها كده مظبوط. معايا التومه بتاعتي بحط فيها فص توم بالظبط، حته تومه صغيره جدا نيه مع الملوخيه. وببتدي بقى ان انا اعمل الطشه العاديه خالص. طبعا مهم جدا في الطشه الكزبره. بعد كده هنزل بقى بالملوخيه على الطشه، او الطشه على الملوخيه، العكس زي ما انتوا حابين. وهنا بقى هتشم الريحة وتقولي يا سلام. خلصت كده الاكل بتاعي، وابتديت ان انا حمرت كمان البطاية. وهبتدي بقى ان انا اغرف الاكل. الملوخية عايزة اقول لكم العرق بتاعها حلو جدا وخضرة وجميلة. طبعا علشان تحتفظي بلون الملوخية اخضر، مهم جدا تحطي نص معلقة صغيرة من السكر. مهم جدا جدا، بيحافظ على لون الملوخية سواء كانت مجمدة او فريش زي ما انتم شايفين كده. كمان وانا بخرط الملوخيه بحب جدا احط فصين من الثوم، او لو ما حطيتش بحط في الشوربه زي ما انتوا شفتوني كده. وبحب اخرط جدا معاها حته صغيره جدا من الفلفل، بتديها نكهه حلوه جدا. جربوها ان شاء الله تعجبكم. عملت هنا بقى رز بشعريه، مش محتاج خالص يعني. هبتدي بقى ان انا اغرف معايا الاكل كده. الاكل خفيف جدا ولذيذ طبعا. يعني عايزه اقول لكم اسهل حاجه ممكنه هي صينيه الكوسه او البطاطس. دي من الحاجات الخفيفه واللذيذه والسريعه جدا. انا هنا كمان حتى عاملاها في طاسه، مش في صينيه ولا حاجه. وابتديت بقى ان انا اغرفها بالشكل ده، ما تاخدش سوا خالص. وكمان ما تزودلهاش الشرب قوي علشان ما تتهريش معاكي. وبس كده خلاص الاكل بتاعنا النهارده هيكون خلص، والفيديو كمان هيكون خلص. اتمنى يا رب يكون عجبكم. ولو عجبكم ان شاء الله ما تنسوش لايك وسبسكرايب لو اول مره تشوفوا القناه، علشان يوصلكم كل فيديوهاتي ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين.